السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الجديد في الرياضيات للسنة السادسة ابتدائي، الوحدة الرابعة. إذا اليوم عندنا الحصة الثانية في درس تنظيم ومعالجة البيانات في الصفحة 71 من كتابي الجديد. إذا ننتقل إلى الصفحة 71. إذا لدينا 3 تمارين في هذه الصفحة. إذا قبل ذلك نوضح بعض الأمور ونضبط بعض المفاهيم قبل أن ننجز هذه التمارين. إذن هذا الدرس هذا عنده علاقة بالمبيانات والمخططات والأنواع ديالها. إذن هنا خصنا نضبطوا الفرق بين هذه المخططات وهذه المبيانات. إذن هذا الدرس العنوان نتاعو هو تنظيم البيانات ومعالجتها. إذا التنظيم يعني أننا البيانات كيمكن ننظموها إما على شكل جدول، وهذا الجدول كيمكن نحولوه إلى مبيانات. إذا هنا خصنا نضبطوا التسميات نتاعها ونعرفوا الفرق بين هذه المبيانات. إذا المبيان الأول اللي يقدر مثلا يطلبوا ليا في الإنجاز ديال التمارين مثلا مخطط بالأعمدة. بالفرنسية سي لو دياغرام اون بار. هذه سيتين بار، هذه بار، هذه بار، هذه بار، هذه بار. إذا هنايا ديكشي اللي كيكون في محور الأفاصيل كتكون عبارة عن ميزة. مثلا يقدر يكون هنايا مثلا يقدر يكون عندنا هنا مثلا أنواع الفواكه. يقدر يكون عندنا مثلا نقاط ديال التلاميذ، مثلا التلاميذ اللي جابوا 15، اللي جابوا 14، اللي جابوا. هنا الفرق بين هذا المبيان هذا، هنا كنكون عندنا واحد الفراغ بين الأعمدة. هذا هو دابا الهدف ديالي من هذه الحصة، هو نفرقوا بين هذا وهذا. هذا لا، هذا ما كيكونش فراغ، هذا كيتسمى المدراج، ليستوغرام. المدراج ما كيكونش عندي فراغ بين هاد لي بار، ما عنديش فراغ. إذا هنايا مثلا هذا خصو يكون مضبوط. مثلا هو يعبر ماشي ميزات، عبارة عن أصناف. مثلا هنا من 0 ل9، هنا من 9 من 10، يعني مثلا الأعمار ولا الأعمار ديال الناس، ولا مثلا عدد الأطفال، شكون اللي عندهم من 1 حتى ل2، شكون من 2 ل3، شكون اللي عندهم مثلا النقاط محصورين بين 0 و5، 6 و10 إلى آخره. إذا هنا كيكونوا مجالات. إذا هنا كنستعملوا المدراج. إذا هنا وكيكونوا لي بار أدجاسون، يعني كيكونوا هاد لي بار متلاصقين بعضياتهم. إذا باش نفرقوا بين هذا، لأن دابا في الدرس ربما كاين اللي يشوف هذا كيحسب ليه بحال هذا. هناك فرق. إذا بالنسبة للمبيان الثالث هو ذو القطاعات الدائرية. هذا غالبا كنستعملو فاش كيكون عندنا دي بورسونتاج، كيكون عندنا نسب مئوية. إذا هنا كيصلح يستعمل هذا، مثلا نسبة الحبوب، نسبة القطاني، نسبة إلى آخره. نسبة التلاميذ اللي جابوا فوق 16، اللي جابوا تحت بين 16 و 10. إذا نسبة. إذا غالبا كيكونوا دي بورسونتاج. هذا سي لو دياغرام سيركولير اللي هو مخطط ذو قطاعات دائرية. بقى لنا المبيان الثالث اللي هو مخطط بخط منكسر. علاش سموه خط منكسر؟ يعني كيمشي وكينكسر، ما غاديش نيشان. هادشي علاش سمي خط منكسر. سي ان غرافيك اون ليني بريزي. هذا غالبا كيكون هنايا عندنا الزمن. غالبا كنشوفوا شي حاجه بدلاله الزمن، مثلا خلال 2015 شحال تسجلوا، 2016 حنا غاديين كنشوفوا المنحنى واش طالع ولا هابط ولا كيتزاد ولا كينقص. واحد السنه من واحد السنه مثلا نقص. اذا هذا وقتاش ما شفنا هذا كنعرفوا بانه خط منكسر. اذا اللي كيتشابهوا بزاف عندك هذا المدراج والمخطط بالاعمده. اذا نتمنى اننا نفرقوا بيناتهم. دابا لاحظوا جيدا فاش كنجي للتمارين غنعرف هذا بانه هذا بخط منكسر. هذا هل هو مدراج ام مخطط بالاعمده؟ بالاعمده. علاش؟ لان قلت لكم كاين واحد لاسباس، وكاين هنايا غير ميزه واحده، ما كاينش عندنا مجالات. هنا لا، هنا هذا مدراج. علاش؟ لان هنا اصناف وكتلقى لي بار سون ادجاسونت كما قلت. اذا دابا غنمشيو نبداو التمرين الاول. هذا المخطط يبين نسبة نمو نبتة بالمليمتر من شهر ماي إلى أكتوبر. إذا هنا
يعني من شهر ماي إلى شهر أكتوبر. وهنا الطول ديال النبتة بالمليمتر، هنا الطول نتاع النبتة بالمليمتر. فهو يشير إلى نسبة نمو النبتة خلال فترات متساوية تفصل بين شهرين. إذن كل شهر كنشوفوا الطول نتاع النبتة. مثلا خدينا الطول نتاعها مثلا خلال ماي وتسنينا حتى جا يونيو وعبرنا، لقينا تزادت، ثم يوليوز، ثم غشت، ثم أكتوبر، وفي النهاية لقينا هذا المخطط اللي سميتو بطبيعة الحال كما قلنا خط منكسر. إذن حيث بين شهر ماي ويونيو نمت النبتة ب3 المليمتر. إذن غادي نشوفوا بين شهر ماي ويونيو. إذن هنا بين ماي ويونيو طلعت، إذن هنايا هذه كتمثل 3 المليمتر، يعني من هنا لهنا 2 وهنا النص، إذن 3 المليمتر. إذن هذه هي النسبة اللي تزادت بها النبتة. ما هي الفترة التي نمت فيها النبتة بأصغر طول؟ إذن هنايا باش غادي نعرفوا النبتة إين وقيتها نمت بأقل طول، هنايا ما حد الخط المنكسر. الخط المنكسر جاي صاعد في السماء كنسميوها لا بونت، يعني الانحدار شديد. باش كيكون انحدار شديد يعني كاين صعود قوي، باش كيكون انحدار ضعيف هنا صعود غير قوي. دابا إلا قارنا بين هاد المقاطع هادي، شكون هو اللي عنده أكبر انحدار؟ إذا هنا لاحظوا الانحدار، هنا نمت بواحد السرعة، هنا كينمو بسرعة، هنا لا، هنا أضعف نمو كان في هاد الفترة هادي. إذن وهذا هو السؤال، ما هي الفترة التي نمت فيها النبتة بأصغر طول؟ إذن بين غشت ويوليوز. وفعلا لأن فصل الصيف راه النبتة ما كتنموش بزاف، لأن غياب الأمطار، درجة الحرارة كتقهرها، ما كتكونش يعني عندها الظروف الملائمة. وبالتالي إذن بين غشت، الجواب بين غشت ويوليوز. السؤال الآخر، بكم نمت النبتة في الفترة بين شهري غشت وشتنبر؟ إذن غادي نشوفوا غشت وشتنبر. إذن هنا بين هنا وهنا بشحال زادت؟ إذن غادي نشوفوا هذا من هنا لهنا. إذن النمو نتاعها والخط المنكسر هو هذا. إذن بين 6 و 4. إذن غنديروا 8 و 6. 8 ناقص 6، إذن نمت بجوج ديال المليمتر. نمت هنايا نمت غير بواحد مليمتر فقط خلال هذه الفترة هذه. هنا لاحظوا جيدا نمت ب4. إذن هنا أكبر انحدار هو هذا، أكثر من هذا. هنا أكبر فترة اللي نبتات فيها مزيان النبتة هي هذه الفترة. إذا ننتقل إلى التمرين الرابع. يمثل هذا المخطط أعمار منخرطي إحدى الجمعيات. ما هو عدد المنخرطين في هذه الجمعية؟ إذا باش نعرفوا حنا عدد المنخرطين غادي نشوف. إذا شنو خصنا نديرو باش نعرفوا عدد المنخرطين؟ إذا هنايا السن، هذا السن خصنا نفهموا المبيان مزيان. هذا كيعبر على السن، المنخرطين اللي عندهم 12 عام، 13 عام، 14 حتى ل 17. إذا هذه واش غنجمعوهم ونعرفوا عدد المنخرطين؟ لا، خصنا نشوفوا، خصنا هاد القيمة هادي. هنايا المنخرطين اللي عندهم يعني 12 عام، إذن هما 2. هنايا اللي عندهم 13 3. هنا اللي عندهم 14 7. هنا اللي عندهم 15 عام 5. إذن 16 4 وهنا 4. إذن دابا إلا بغينا نعرفوا عدد المنخرطين غنجمعوا هاد الأعداد. هادو هما المنخرطين، غير حنا مثلناهم في المبيان. إذن عدد المنخرطين غادي يكون هو 2 زائد 3 5 والخمسة 10 17 17 21 25. إذن 25 منخرطا. إذن هذا هو العدد الإجمالي للمنخرطين. إذن السؤال الآخر، ما هي الفئة العمرية المستهدفة من طرف هذه الجمعية؟ إذن الفئة العمرية هي هذه. إذن اللي عندها 14 عام اللي كتبان، وهذا هو الدور المبيان. المبيان كيبين لنا مباشرة شكون هي الفئة. إذن الفئة العمرية سننتبهوا للسؤال، الفئة العمرية المستهدفة هي يعني منخرطين من فئة 14 سنة.
إذا الفئة هي 14 سنة. أكمل تكوين الجدول وأملأه. إذا عندنا هنا في هذا السطر غادي نملؤوه بالسين، وهذا السطر غنملؤوه بالعدد. في الحقيقة هذا السؤال خصو يكون هو الأول نورمالمون صراحة. علاش؟ لأن باش حنا أصلا خرجنا المعطيات، إذا أكواسير نخرجوا المعطيات وعاد من بعد نملؤوا بها الجدول. إذا هذا الجدول كان علينا هو الأول اللي نملؤو. إذا 12 13 كاين عندنا 14، هنايا 15 وهنا 16 و17 هي عندنا. إذا 12 عام كاين عندنا جوج، 13 عام كاين عندنا 3 ديال المنخرطين، 14 عام هي 7، ثم 15 عام 5، ثم 16 عام 4، ثم هنا 4، والنتيجة الإجمالية العدد الإجمالي للمنخرطين هو 25. هاد العمليات درناهم. إذا دابا هنايا في الجدول لاحظوا ما كيبانناش بأن الفئة العمرية هي، شتي دابا الفرق بين الجدول والميبيان. الفئة العمرية الأكثر استهدافا ما كتبانش في الجدول، لأن الجدول فيه المعطيات متداخلة، ولكن الميبيان كيبان داك القمة ديال الجبل كتبان. إذا هنايا ننتقل إلى السؤال التمرين الخامس. Donc on passe à l'exercice numéro 5. Les données sont représentées ou bien sont présentées dans un tableau et un histogramme. إذا دائما المعطيات كتمثل إما في طابلو وإما في ميبيان. لو تيب ديال هاد الميبيان هو سي ان هيستوغرام، اللي كنا سميناه باللغة العربية هو مخطط أو مدراج. إذا هنا لاحظوا كاين هنا الأصناف. إذا سي دوني مونتر لاج دي بالين que les scientifiques ont étudié pendant une semaine. يعني هنايا هاد الشيء كيمثل لنا العدد ديال لي بالين يعني اللي عندهم بين 0 و 9. هنايا واش لانترفال واش 0 و 9 أيام ولا 0 و 9 سنين؟ دونك غالبا 0 و 9 سنين، دونك بين 0 و 9 سنين. إذا العمر هنا خصهم يحددوا لنا الوحدة إذا بالسنوات. إذا لي بالين اللي بين 0 و 9 سنين، اللي بين 10 سنين و 19 حتى ل 60 و 69 عام. إذا donc les baleines que les scientifiques ont étudiées dans une semaine, un histogramme et un graphique qui peut représenter la fréquence des données dans des intervalles égaux. إذا دابا هنايا هاد الجدول هو هذا ممثل هنايا. إذا عندنا بين 0 و 9 4. إذا عندنا 4 ديال لي بالين. بين 10 و 19 عندنا 21 بالين. إذا هذا هو الميبيان. دابا نمشيو لي كيسيون نشوفو combien y a-t-il de plus dans le groupe d'âge 20 à 29 ans que dans le groupe d'âge de 50 à 59 ans. يعني هنايا قال لك شحال كاين يعني شحال ديال الفرق دون لو جروب بين 20 و 29. دونك هنا هذا هو لو جروب بين 20 و 29. كو دون لو جروب داج 50 و 59. 50 و 59. دابا هذا علاش سميناه جروب؟ لان كاين هنايا لي بالين اللي العمر تاعهم 20، اللي العمر تاعهم 21 22. هذا سي ان جروب. اذا دابا هنايا قالوا لي شحال يعني دايز هذا، شحال دايز هذا. دونك الجواب غادي نمشيو للميبيان ولا نمشيو للطابلو اللي بغينا. دونك هنايا الميبيان ما بين ليناش مزيان، ربما نمشيو للطابلو افضل. اذا غادي نشوفوا في الطابلو نقلبوا على 50 و 59 ها هي، وعندنا 20 و 29. اذا شحال الفرق؟ اذا كاين عندنا 9 4. اذا هي 9 ناقص 4 سيتادير 5. اذا هذا الشيء باش دايز هاد لو جروب هاد لو جروب. Quel est le groupe d'âge qui représente le plus grand nombre de baleines؟ إذا من الميبيان كيبان شكون هو لو جروب داج، يعني بين 10 سنين و 19 سنة هو الأكبر. هنا ما بيناش القيمة، إلا بغينا ربما 19 نمشيو نتأكدو. بين 10 و 19، بين 10 و 19 دونك 21، عفوا ماشي 19 21. دونك من الميبيان إذا 21
وبيان شنو قالوا لنا كاين لو جروب. اذا هنا غنهضروا غير على لو جروب. اذا اونتر 10 و 19 اون، اونتر 10 بين 9 سنين و 19 سنه هو لو جروب اللي كثير ديال هاد لي بالين. Quel est le groupe d'âge qui représente le plus petit nombre de baleines؟ دونك شكون اللي كيبين لينا؟ اذا هذا، اذا هو بين 60 عام و 99 كيكونوا ماتوا بين 90 عام و 69. اذا اللي كيمثل علينا هي جوج لي بالين، جوج. دونك اونتر، اذا هنا غنتكلموا على لو جروب اونتر 60 et 69 ans et 69 ans. Combien y a-t-il de baleines dans ce groupe entre 30 et 39 ans؟ شحال عندنا د لي بالين اللي بين 30 و 39؟ دونك هنا في المبيان ما كتبانش، نمشيو للجدول افضل. اذا 7. حتى في الاخر تقدر تعتبر هذا النص، ولكن الجدول ادق. اذا 7. اذا 7 بالين. 7 بالين هما العدد ديال لي بالين اللي السن نتاعهم يتراوح بين 30 و 39. فوالا. اذا هذا كل ما يتعلق بهذه الحصه. دونك هذا الدرس سي طري سامبل، غير خصنا نضبطوا الانواع ديال الدياغرام والانواع نتاع، ونفرقوا بين لو طابلو et le diagramme. Donc c'est très simple la leçon. Voilà, je vous remercie.